pleasure to meet you. اسلوب مؤدب جدا جدا في الكلام. لو انت دايما بنصح واقول لو انت رحت اخذت امتحان الجنسيه الامريكيه، لو انت بتتكلم مع هيئه حكوميه في امريكا ومحتاج ورقك يخلص ومحتاج حاجه مهمه تخلص، حاول تكون مؤدب جدا في اسلوب الكلام، تكون kind of professional في انك هتقول حاجه زي pleasure it's an honor to meet you، انه شرف لي ان انا اقابلك. مش بس هتقول nice to meet you، اوكي؟ انت هتحاول تكون kinda ranked up، هتقول pleasure to meet you too. اهلا بيك في اكسل امريكان انجلش. لو دي اول مره ليك اهلا بيك، لو دي مش اول مره ليك برضو اهلا بيك. معاك مصطفى مدرس انجلش من نيويورك. درس النهارده عباره عن formal introduction. formal يعني رسمي، احنا اتكلمنا عن كلمه informal يعني اسلوب عامي او اسلوب غير رسمي. formal يعني رسمي، اوكي؟ formal introduction يعني مقدمة رسمية. انت بتحاول تقدم نفسك في امريكا باسلوب رسمي، سواء كان لدكتور، سواء كان لمحامي، سواء كان للمدرس بتاعك، لكن مش لصاحبك او لصديقك او لزميلك. هتتكلم ازاي؟ Let's get started. اوكي، اول حاجه المحادثه بتدور ما بين 3 اشخاص. اول شخص اسمه مارغريت. تاني شخص اسمه مستر ويلسون. ويلسون ليست ويلسون. ثالث شخص اسمه دكتور سميث. اول حاجه مارغريت تبدا بالكلام. مارغريت هتبدا بالكلام وتقول مستر ويلسون I'd like you to meet دكتور إدوارد سميث. مستر ويلسون بتنادي عليه أو بتكلمه I'd like you، أنا أود منك to meet، إنك تقابل دكتور إدوارد سميث، إنك تقابل دكتور إدوارد سميث. يعني هي بتقدم شخصين لبعض، بتقدم دكتور إدوارد سميث لدكتور ويلسون أو لمستر ويلسون. فبتقدم الشخصين، بتقول أول حاجة مستر ويلسون أنا عاوزك تقابل دكتور إدوارد سميث. تاني قول معايا مستر ويلسون ليست ويلسون even though هي قدامك مكتوبة will والصن، صن اللي هو الابن، لكن ويلسون اوكي في الاسم بتستخدم غير في الصن اللي هو الابن. I'd like you أو I would like you، بس في المحادثة هتقول I'd like you، أود منك أو أفضل إنك، اوكي؟ I'd like you to meet Dr. Edward Smith. مستر ويلسون I'd like you to meet Dr. Edward Smith. قولها مع نفسك 3 مرات. مستر ويلسون يرد عليها It's nice to meet you. It's nice يعني إنه شيء لطيف أو شيء ظريف. It's nice to meet you Dr. Smith. في معظم الأحيان في أمريكا أو في البلاد الأوروبية بيستخدموا last name الاسم الأخراني من أو اسم العائلة ليحيوا الشخص. على سبيل المثال أنا اسمي مصطفى البصال، بشتغل في مدرسة كمدرس، مش بيقولوا لي مستر مصطفى، بيقولوا لي مستر البصال، أوكي؟ يعني باسم الأخراني. بتقول له مستر ويلسون I'd like you to meet Dr. Edward Smith، هو هيقول له It's nice to meet you Dr. Smith، مش هيقول له Dr. Edward Smith، هيقول له بس Dr. Smith، أوكي؟ تاني قول معايا It's nice to meet you Dr. Smith، إنه ظريف أو لطيف إن أنا أقابلك دكتور سميث. دكتور سميث يرد عليه pleasure to meet you too. pleasure to meet you too يعني إنه من دواعي سروري إن أنا أقابلك أيضا، أوكي؟ pleasure إنه هو من دواعي السرور، pleasure سعادة أو سرور. pleasure to meet you اسلوب مؤدب جدا جدا في الكلام. لو انت دايما بنصح واقول لو انت رحت اخذت امتحان الجنسيه الامريكيه، لو انت بتتكلم مع هيئه حكوميه في امريكا ومحتاج ورقك يخلص ومحتاج حاجه مهمه تخلص، حاول تكون مؤدب جدا في اسلوب الكلام، تكون kind of professional في انك هتقول حاجه زي pleasure it's an honor to meet you، انه شرف لي ان انا اقابلك. مش بس هتقول nice to meet you، اوكي؟ انت هتحاول تكون kinda ranked up، هتقول pleasure to meet you too. إنه من دواعي سروري إن أنا أقابلك أيضا، أوكي؟ مارغريت تبدأ تاني بالكلام، فهي عاوزة تشرح مين هو دكتور سميث، أوكي؟ فهتقول دكتور سميث is an economist. دكتور سميث يكون economist يعني هو متخصص في علم الاقتصاد. economy اللي هو الاقتصاد، economist اللي هو شخص متخصص في علم الاقتصاد. دكتور سميث is an economist. Dr. Smith is an economist, okay? He just finished writing a book on international trade. هو للتو أو في الحال انتهى من كتابة كتاب عن المعاملات التجارية الخارجية، اوكي؟ تاني he just finished يعني هو في التو انتهى من، اوكي؟ writing هو كتابة. write يكتب، writing كتابة.
a book a book ليست book a book a book on عن كتاب عن international ممكن تقول international يعني خارجي، ممكن تقول international بالاسلوب اللهجه الامريكيه الخالصه، لكن لو قلت international ما فيش اي مشكله. قولها معايا تاني بالراحه international لو عرفت تقول دي وعاوز تقول international trade يعني المعاملات التجاريه الخارجه، trade اللي هي التجاريه اوكي، او التبادل التجاري الخارجي خارج البلاد. كلمه international يعني خارجي، في تعامل خارجي. على سبيل المثال احنا عايشين في ولايه نيويورك الان، في مطار اسمه مطار JFK المطار ده بيكون international airport. لو انت بتتكلم عن مطار داخلي بينقلك بس ما بين الولايات وبعضها، مثلا من نيويورك to LA، نيويورك to كاليفورنيا، ده بيكون domestic airport. فتاني نقول مع بعض الجملة الطويلة دي. Dr. Smith is an economist. يعني Dr. Smith متخصص في علم الاقتصاد. He just finished writing a book on international trade. اوكي، international trade. فبعد كده مستر ويلسون يرد عليها ويقول وفي علامة استفهام، يعني في نوع من مش بس السؤال بس نوع من التعجب ايضا. that's my field too يعني هذا ايضا تخصصي. field هي كلمة ممكن تدل على الحقل او مكان للزراعة، لكن لو انت بتستخدمه في الكلام عن الوظيفة او الكلام عن الاكاديميات وقلت that's my field يعني دي نقطة اختصاصي ايضا، يعني انا برضو درست نفس الشيء ده اوكي. that's my field too يعني ايضا يعني هذا هو برضو نفس الاختصاص بتاعي في الايكونومي في الاقتصاد. I work for the United Nations. I work for the United Nations يعني انا اعمل لدى الامم المتحدة اوكي. I work for اعمل لدى ذا او the اوكي. United ليست United اوكي. ممكن تقول يونايتد بس ما تحاولش تتك على التي، لكن لو انت عاوز تقولها باللهجه الامريكيه الخالصه United Nations يعني الامم المتحده. دكتور سميث يرجع يتكلم تاني in the development program by any chance in the development program يعني هل في برنامج التطور، في برنامج في الامم المتحده اسمه برنامج التطور، انا ما اعرفش هو ايه بس ده برنامج بيتكلم عنه، فبيساله بيقول له in the development program. develop يعني يطور، لكن development اللي هو التطور نفسه، development اوكي. in the development program في برنامج التطور by any chance على اي حال. مستر ويلسون يجاوب عليه ويقول yes. مش ضروري انك عشان تتكلم باللهجه الامريكيه انك تقول ياه اوكي. ياه ممكن تستخدمها بس لو انت بتتكلم باسلوب رسمي يفضل انك تقول كلمه يس. قول يس، مفيش اي حاجه هتدل ان انت مش امريكي او مش بتتكلم باللهجه الامريكيه. يس هي زي يا، والافضل انك تقول يس لو بتتكلم مع حد باسلوب رسمي باسلوب فورمال هتقول يس. how did you guess معايا كده بالراحه. how did you 3 كلمات. how did you هتقولها how did you guess انت ازاي خمنت او ازاي عرفت اوكي. هي مش guess انا معناها خمن، انت ممكن تقول guess معناها خمن، لكن في الجمله دي بالذات معناها عرفت، انت عرفت ازاي اوكي. how did you guess انت ازاي خمنت المعلومه دي او ازاي عرفت المعلومه دي اوكي. دكتور سميث يرد عليه ويجاوب ويقول I've read فعل ماضي. I've read your articles مقالاتك. article اللي هو المقال. article ليست article اوكي. article I've read your articles on technical assistance عن المساعدات التكنيكية اوكي. technical assistance يعني مساعدة. I've read your article on technical assistance. They're excellent. هم يكونوا ممتازين، يعني هو أرى المقالات بتاعته عن technical assistant عن المساعدات التكنيكية وأبدأ رأيه they're excellent هم ممتازين للغاية أوكي. نبدأ مع بعض تاني. قول معايا الحوار كاملا أوكي. أول حاجة مارغريت بتقول Mr. Wilson I'd like you to meet Dr. Edward Smith. Mr. Wilson I'd like you to meet Dr. Edward Smith. ما تحاولش انك تتكلم بسرعة، حاول انك تنطق كل كلمة باللهجة الامريكية واللي هيسمعك هيفكر انك بتتكلم بسرعة لو هو مش بيتكلم زيك. Mr. Wilson I'd like you to meet Dr. Edward Smith. Dr. Smith يرد يقول pleasure to meet you too. Dr. Smith is an economist. He just finished writing a book on international trade. Mr. Wilson يرجع ويرد ويقول that's my field too.
I work for the United Nations. دكتور سميث يرد ويقول in the development program by any chance. In the development program by any chance. مستر ويلسون يقول yes, how did you guess? Yes, how did you guess? Yes, how did you guess? Dr. Smith يقول I've read your articles on technical assistance. They're excellent. I've read your articles on technical assistance. They're excellent. And with that being said كان معكم مصطفى من أكسل أمريكان إنجلش. لو أنت استفدت حاجة اعمل لايك عشان اليوتيوب يدعم الفيديو ويستفيد غيرك زي ما أنت استفدت. كان معكم مصطفى من أكسل أمريكان إنجلش. It's been a pleasure having you and see you next video.